غلا تو زوالي ما عادش ينجم يقدر. والله يا العلوش نتفرج. هي حتى شيء. يسرح عند العباد العلوش. شبيه العلوش؟ الراه كل شيء يسرح عند العباد، ما نشريش شفتوا يسرح؟ ليه غالي، ما نقدرش باش نشريه، ما نجموش. هذا اللحم العلوش اللي يظهر تفاهمنا فيه الكل، والحاجات الاخرى، الخضرة والغله. شيء، كل شيء رصفت، كل شيء، كل شيء غالي، زوالي ما عادش ينجم تو. يعني هكا كي تمشيو لل marché باش تعبيو؟ عينينا ونروح. إيه، هذا بالنسبة للحم العلوش، نحكيو على الحاجات الاخرى. ما ناخذ ما ريت الحم العلوش من العيد العيد، شوف نقدروا عليه، شوف ما نقدروش. كما قالت لي صاحبتك، قالت لي نشوفوه يسرح، والخضره والغلة؟ كل شيء، كل التفاح ب10,000، التفاح ب10,000 نهار الاثنين، كيلو الفلفل ب4000، كيلو الجلبانة ب6000، ما نجمناش، ما نجموش، كل شيء غالي. تفرجوا بعينينا ونقص، نخزروا بعينينا وما ناخذوش، وراس اختي كما نحكي لك.